السلام عليكم بنات. اليوم غندير لكم فيديو جديد. كنتمنى الفيديوهات اللي فاتوا يكونوا عجبوكم، ما تنساوش تخليو لي كومونتير. اليوم غنديروا كيك ولا غاتو بالبقايا ديال لي غاتو اللي كيشيطوا لينا اللي كنديروهم في الفريغو. كما كتشوفوا هنايا عندي داك لي غاتو كاملين اللي كنجمع كنديرهم في الفريغو، هما اللي غادي نخدم بهم. غادي نخدم بهم لو كيك، غادي نشدهم، يا اما غادي ديروهم في الغوبو باش يتفرتوا، ولا غادي تخدموهم بيديكم. تشوفوا تختاروا نتوما اللي بغيتو. انا هنايا غادي نديرهم في الروبو باش يتفرتوا ليا دغيا، ومن بعد غادي نزيد عليهم 100 غرام ديال الزبده و100 غرام ديال الشوكولا. غادي ندوبهم وغادي نخلط بهم، غنجمع بهم هاد الكيك اللي حيت كيكون مفرزت، غنجمعهم بهم وعاد غادي نخدم به. هنا كما كتشوفوا بديت كنفرتو بيديا. اللي ما عندوش روبو يقدر يفرتو غير بيديه، غتبقى تخدم فيه مزيان مزيان حتى كيتهرمش كامل. ديجا معرفوا الكيك راه دغيا كيتفرت، ما محتاجش بزاف ديال لي فور باش نفرتوه. انا درتو في الروبو، من بعد ما خرج لي بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا. كيكون ما بحال الغبره ولا بحال كما كنفرتو البسكوي باش كنديروا به تشيز كيك ولا شي حاجه. غادي نزيد عليهم شوكولا والزبده مذوبه كما قلت لكم، نذوبوهم على نار مهيله وغادي نزيدهم غنخلطوا بهم باش غيتجمع العجين. ديجا انا ما كانت عندي هنايا الكيك، ما كنتش دايرها بالشوكولا، كانت كيك عاديه، ولكن انا بغيت فيها اللون، داكشي علاش زدت الشوكولا. تقدروا تجمعوها غير بالزبده الا بغيتو. انا هنايا زدت الشوكولا، بغيت تجي الكيك يجي بكولور كحله كما كتشوفوا بحال هكا، كولور ديال الشوكولا ماشي كحله. هنا غادي نجمعوها مزيان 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 حتى غادي تدخل لها ديك الزبده وغيولي عجين شاد فراسو ومتجانس. نخدموها مزيان بيدينا. اللي بغيتو تعاود تخدموها في الروبو خدموها، ولكن انا زعما ما محتاجاش، خدموها غير بيديكم وخليوها على جنب. داك الساعه غادي نديرو الحشوه ديال هاد لو كيك، حيت غادي يكون هذا رول كيك. هنايا خديت عندي هنايا الزبده، عندي 200 غرام ديال الزبده، عندي فاني ونيستلي حليب مركز محلى. انا درتهم في الروبو، درتهم كاملين و غادي نخلطهم. ما كانش عندكم روبو غتطلعوهم في الباتور. انا طلعت عندي هنا لا كريم كما كتشوفوا، كتكون كريم اللي هي شويه عاقده. غادي نديروها في هذاك فلوس ديال داك لو كيك اللي عندنا وغادي نلويوه، حيت هذا كما قلت لكم رول كيك. غنسرحوا السلوفان. انا هنا سرحت 2 طريفات ديال السلوفان باش نقدر نجمع لو كيك من جناب، وغادي ندير عليه هذاك لو كيك وغنعاود نغطيه بالسلوفان. غتشوفوا معايا المراحل هنايا كاملين. هنايا انا جبت داك لو كيك ديالي اللي جمعته. كما كتشوفوا فوالا كامل، وغادي نحطوه وغادي نعاود نغطيه بطرف واحد اخر ديال السلوفان، حيت الا درتو بالدلاك غادي يبقى يوحل ليا في الجناب ديال الدلاك. انا هنايا غطيته وعاد غادي نخدم باش يولي ورقه واحده، وغادي ندير فوق منه ديك الحشوه، داك لا كريم اللي درت، ومن بعد غادي نلويه. هنايا من بعد ما سرحت لو كيك ودرت فوق منه هذيك لا كريم، غادي نبدا باش ندورو باش يجيني على شكل رول كيك. هنايا دورناه،
ندوروه غادي نجمعوه بالسلوفان، غنخليوه بالسلوفان باش فاش نقطعو يجينا مزيان، نخليوه في الثلاجه باش يشد فراسو. من بعد انا هنا فاش جبدتو درت عليه الكراميل من الفوق، تزينوه مزيان باش ما بغيتو. الوغ انا غادي ندرت هنايا فوق منه الكراميل، من بعد غادي نقطع عليه الجنيبات ديالو اللي كيجيو شويه ماشي استيتيكمون كيجيو زوينين، نقطع عليه الجنيبات ديالو ومن بعد غادي نقدموه. وبصحه وراحه، وكنتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش الا جربتوا شي حاجه خليوها لي في لي كومونتير، ولا كان شي يعني شي حاجه اللي بغيتو تقولوها ليا، ولا شي نصيحه، ما تنساوش تقولوها ليا في لي كومونتير. وما تنساوش ديروا لي ابوني وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد، بارطاجيو لي فيديو مع حبابكم باش يوصلهم الشهيوات اللي كندير.